السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شباب، اليوم ويانا فيديو جديد هو كيفية إنشاء حساب سكايب. نكتب إنشاء حساب سكايب بالجوجل وبعدها ندوس بحث بالتسجيل. أول شي نجي طبعا نفس الخطوات، نفس الفيسبوك، نفس الجيميل. نكتب هنا الاسم الأول، نسويها عربي، الاسم الأول، الاسم الأخير، بعدها البريد الإلكتروني، ننسخه، السنة، اليوم، الشهر، طبعا الجنس ذكر، العراق، المدينة، بعد شنو، الموبايل، اي رقم موبايل، اي رقم يعني حتى لو مغلق، 782216188. كيف تعزم استخدام سكايب؟ لازم تكون في الاغلب محادثات شخصية هاي. طيب اسم سكايبي، اسم سكايب اي اسم نختار، والله ما اعرف شو اختار، NN77SEN. كلمة المرور، كلمة المرور طبعا لازم تكون مثلا فد 10 ارقام، ويكون وياها حرف انجليزي، يعني هاي ما تقبل غلط. لا ايش قد ما تكتب لك 1000 رقم ما راح تستفاد، لان تكون ضعيفة دائما، الا تخلي وياها اي حرف. هسه نجرب نشوف هسه، مضبوط. نكتب كلمة المرور ونخليه والله نشوف هسه، نشوف كلمة المرور جيدة. هذا خلينا نشوف، شوف هذا الرمز A A X C C E T P N B O U O U T A G، وتدوس موافقة متابعة. هسه راح يفتح سكايب. طبعا لهنا انتهى درسنا لهذا اليوم، وان شاء الله التقيكم بدرس ثاني، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.